جينا ناخذ بيها سيارات، وكل هاي السيارات هي الحفاضات بدبد، وكل السيارات اللي راح ناخذها هي سيارات جيتور. بس تعالوا خلينا نختار الالوان اللي راح ناخذها. شوفوا لي جمال الابيض وشوفوا لي جمال اللون الاسمنتي، بس يمكن ذني الالوان ما راح ناخذهن لان ابو جنة يحب اللون الاسود، وقال راح ناخذ اربع سيارات جيتور بحفاضات بدبد. والله ابو جنة قلبك ما ادري شلون انطاك تنطي ذني الفلوس كليتهن حتى تربح بيهن بحفاضات بدبد. هاي فلوس ابو جنة. زين، بس خلينا نحسبهن. عمي والله ما يحتاج تحسبهن. لا. ابو جنة ايش قد انا حسبت وراه، ما يوم طلع لي 1000 دينار زايد ولا يطلع لي نقص. هذا ابو جنة. تدري ابو جنة شلون يعرف الفلوس؟ يعرفها؟ يعني ما يحسب هيك حساب. على الوزن. لا، هيك يسوي، يعرف يقول اذا 10000 زايدة او ناقصه. لا والله. غضب ابو جنة. شايفين الف خير إن شاء حبيبي. الله. حبيبي. هسه كاتب لنا على اربع سيارات جيتور، يلا. وكل هاي السيارات هي بحفاضات بدبد وهدايا قيمة من ايفونات وغرف نوم وذهب وسيارات. إيه، ما تقولوا لي بعد شو تريدون من ابو جنة؟ بعدها بتراب الشركة. هاي جيتور، هاي اول وحده وهاي ثاني وحده. إيه، ليش تقسم رحمه لوالديك؟ يخليها بتراب الشركة حتى الناس يقولون جديده، خاف هم باكر يقولون ماشية. هاي الثالثة وهذيك الرابعه، اربع سيارات جيتور اليوم اخذناهن ودفعنا فلوسن.